يا فتاح يا رزاق، بدأ القط، هذا اول كمش. شنو ايش يقول هذا؟ وين العنوان؟ اريد هسه اجي بيش ما كان. هذا الزلمة مسوحن. انت حيل دخل المزاجي، اريد اسوي لك مساج بس محتاج تدزي كارت ابو ال20 حتى اثق بيك. زين ليش دا تقلد صوت بنية؟ انت مو جاي تكتب. مو حتى عيش الحالة الجغرافية، شبيك؟ لحظة لحظة، هذا يقول دزي لي صورتك حتى تثبتي لي انت بنية. يلا ادز لك. هذا جاي يصطاد بمي المجاري، بسيطة. علولي، طلع لي زرورك بالله. عود ليش اني خو عتوقي؟ هاي شبيك؟ هذول يحبون المربربة. دخل يصبغ اظافيره حتى رجليه تبين مال بنية. ما يحتاج، هذا هسه اذا دز له نعام مال بنية يقوم عنده روط وتنشغل عيونه. سنيد، تدري شو يقول؟ يقول اخ يا ابويا، انا حبيتك واريد ارتبط بيك. حلو، هذا عبر القطة وانتقل مستوى اخر اسمه البطة، يعني البطة مالته مو اقل من 3 اوراق. ولك يا بطة، تعال اقرا ايش كاتب. يقول انا مستعد اعطي 15 ورقة بس اجي. اخوان، الخطة قاف قطة نجحت وانتقلنا الى الخطة باء بطة، او بعد النجاح الساحق وصلنا الخطة الف ام ال 1500 دولار، وهسه ضربتنا الكبيرة الخطة نون. نون؟ اي نون النزوة. انتوا راح تتنكرون زي الصينيات وانا راح اصير ابو العلاقة، مالي دخل، شغلتي اجمع راسين بالمساج. انتوا عارف كيفكم تسوون حرام حلال، الشغلة يمكم حتى من يدخل الزبون. اسكت سليحي اسكت، يدخل الزبون على حبوبتك احسن. شو ايش قالوا لك علينا؟ عتوقي ولا ما يدخل، انت وعلولي تصوروه ونبتزه بالصور، ايش بيك؟ اقول لك سليت، انا سمعت وشرفي تأبى ان تخوض في هكذا مشروع. انطيك دفتر بالشهر والله. ابتداء من اليوم لو باكر. مزعل عتوقي، هذا ابوك دز رسالة يقول اريد اسوي مساج شريف ولا ضيره في بعض المشاكس.